السلام عليكم. اليوم إن شاء الله حلقتنا حلقة جديدة حنتكلم فيها عن أهم الأشياء اللي بيحتاجها الثوم في بداية النمو. فطبعا قبل بداية حلقتنا أتمنى تعملوا اشتراك القناة ولايك إذا عجبكم الفيديو وتشاهدوا معنا الحلقة للنهاية. طبعا مثل ما تلاحظ أمامكم هذا الثوم الأحمر بعد مرور 3 أسابيع من الزراعة. لاحظنا أمامكم ما شاء الله النمو بالشكل هذا. طبعا خلال الفترة اللي امتدت 3 أسابيع كاملة ما قمناش بالتسميد بأي نوع من الأسماد، فقط اكتفينا بالري. وطبعا الري كان مرة كل أسبوع، لأن طبعا الثوم ما بيحتاج للري الكثير، وطبعا كثرة الري حتساهم في تعفن رؤوس الثوم، وبالتالي حيصير في اصفرار على الأوراق، وبالتالي النبات حيموت. فطبعا لازم ننتظم في الري، وطبعا الري كل أسبوع حتكون ممتازة جدا للنبات. طبعا بيجيني أسئلة كثيرة عن هل يتم تسميد الثوم أم لا، طبعا خاصة لما يكون النبات في بداية النمو بالشكل هذا. طبعا بالنسبة للأسمدة اللي لازم يتم إضافتها للنبات في المرحلة هذه هي السماد الأزوتي أو سماد النيتروجين، حتى طبعا ننشط المجموع الورقي. وطبعا في أسمدة مهمة جدا لو في اصفرار على النبات أو على أوراق النبات بالشكل هذا، فلازم يتم إضافة سماد الحديد، لأنه طبعا علامات اصفرار هذه يعني النبات يعني في نقص سواء في التربة أو لا النبات. ولكن لازم نركز على السماد الأزوتي حتى طبعا ينشط المجموع الورقي. وطبعا كذلك يستحسن في المرحلة هذه عزيق التربة بكثرة. طبعا العزيق كذلك مهم جدا جدا لنبات الثوم، لذلك نلاقي نحن أغلب الفلاحين أو المزارعين بيتم عزيق التربة بالنسبة للثوم مرة كل أسبوع، حتى طبعا تخلص من الحشائش، وحتى طبعا هوي جذور النبات. وطبعا المدة اللي بتستغرق الثوم من الزراعة لغاية الحصاد ممكن تاخد معانا 6 أشهر كاملة، لو طبعا اعتنينا بالنبات ووفرنا له طبعا كامل مستلزماته الزراعية ممكن تاخد معانا 5 أشهر أو 4 أشهر فقط. فطبعا أنت كشخص مبتدئ أو مزارع حاول أنك تهتم بالعزيق أهم حاجة، والري، وكذلك التسميد النيتروجيني فقط. وبالنسبة للرش الورقي النبات مازال صغير ومش معرض لأي الآفات. لما يكبر النبات ممكن طبعا وقتها تفكر في تسميد النبات بالسماد الورقي فقط. هذه كانت أهم المعاملات الزراعية وأهم الأشياء اللي بيحتاجها الثوم خلال فترة النمو. إن شاء الله حنتابع معاكم الثوم خطوة خطوة لغاية الحصاد. وطبعا في نهاية الحلقة أتمنى تكون عجبتكم، لو عندكم أي سؤال أتمنى تكتبوه أسفل التعليقات، وإن شاء الله ملتقانا في الحلقات المقبلة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.